يعني لما تحب واحدة هتسمع عبد الحليم. في العائلات الكبيرة ما بيناسبوش أي حد. لما تمسك بندقة وانت رايح تحارب برضك هتلاقي عبد الحليم. خدعنا من حلمنا وخدعنا الناس معانا. سلام. ما تسيب الناس تعرف الحقيقة يا حليم. الحقيقة تعرفها مني أنا، مش من الإشاعات والكلام الفارغ ده. في ذكرى الرحيل أحمد زكي في عمل لم ينهيه أبدا. حليم قريبا حصريا على NBC1.